مساء الخيرات واهلا وسهلا فيكم. حبينا اليوم نغير جو ونغني غنية، غنية هي لبرامج أطفال، إن شاء الله بتنال إعجابكم، بدون موسيقى بدون شي، ونشوف شو بيطلع معنا. يطلع شغلة حلوة أما بدنا نظبط بعد فيها. لا تبكي يا صغيري، لا انظر نحو السماء، من قلبك الحريري لا لا تقطع الرجاء، إن الأمل جهد عمل والجهد لا يضيع، الأمل جهد عمل. لا تبكي يا صغيري، لا انظر نحو السماء، من قلبك الحريري لا لا تقطع الرجاء، إن الأمل جهد عمل والجهد لا يضيع، الأمل جهد عمل. ألوان طيف طائرة، قوس وحب ناشرة، من أين؟ من قطرات الماء. تعاونت قطرات في قلبها نبض مليء بالحياة، تماسكت تعاونت كن مثلها. تعاونت قطرات في قلبها نبض مليء بالحياة، تماسكت تعاونت كن مثلها. جهد أمل ألوان حياة. بتمنى تكون عجبتكم. مثل ما قلنا غيرنا جو وانبسطنا. بتمنى السلامة للجميع. بشوفكم إن شاء الله عن قريب. تصبحوا على خير.